السلام عليكم، معكم هنودي awesome واهلا بكم يا اخوان في فيديو جديد من سلسله جديده. هذه السلسله اللي الان ما لقينا لها اسم، ما سميناها اسم معين، ولكن ان شاء الله نجيب لها اسم مع الايام. في هذه السلسله راح نتكلم على مواضيع كثيره صارت في السوشيال ميديا، ونتكلم عليها بشكل عشوائي يعني ورا بعض نتكلم عليها، وفي نفس الوقت تكون كانها فيديو كاست او كانها بودكاست. فهذه اول حلقه راح نسويها من هذه السلسله. اذا عجبتكم راح نسويها كل شهر وراح ننزل حلقه، واذا ما عجبتكم هذه اخر حلقه باذن الله. المهم لا تنسوا لايك وسبسكرايب، خليكم مع الحلقه. السلام عليكم يا اخوان، معكم هنودي اوسم، معي جوستافو حبيب في برنامجنا الجديد اللي فعلا ما له اسم. يعني هو مو برنامج اللي ما له اسم، هو فعلا للان ما لقينا له اسم. اذا لقينا اسم بنسميه. واكتبوا لنا اسماء تحت في الكومنتات. والله حي نبغى اسم. يا سلام يا الموضوع الاول يا مان، حاليا في بثوث في التيك توك. اوه شيت، هذا الموضوع ما اعرف عنه. اوكي اسمع، عجبني انه البثوث هذه هي شحته بس بطريقه جديده. كيف يعني؟ حاليا في ترند في تيك توك ان هم يسووا بثوث يقول للناس ادعمونا، فيرسلوا لهم هدايا، والهدايا دي الناس بدهم فلوس يعني. اوه زي يعني كانه يسوي دونيشن بالضبط زي كذا. والناس اللي هناك يعني الممثلين والمشاهير اخذوا الموضوع سبهلله شحته على الواضح الصريح يعني. شحته 2022 ايوه حلو. يعني مثلا خلينا نديك مثال، يعني مثلا اذا انتوا عيال مثلا هيا ارسلوا لنا هدايا، نشوف مين اكثر العيال ولا البنات. اوه في ناس من جد يعني تسوي دونيشن كذا كثير. يعني مثلا يطلع واحد هو خويه، اذا تحبوني انا هيا اتبرعوا لي، اذا تحبوا هنودي اتبرعوا له. اوه وفي ناس تتبرع بسرعه، وناس كل يوم يسووا البثوث هذه وكل يوم ياخذوا فلوس على انه نحن ايش بنسوي لهم محتوى. هم ما بيسووا محتوى فعليا، لو تجي تبغى في محتوى. والله عشان كذا انا مستحيل احمل تيك توك. وانا مبسوط جدا اني ماني محمل تيك توك ولا حملته. شوف العالم هذا كيف. انا اكثر صدمه جاتني في حياتي يوم جوستافو قال لي حمل التيك توك. والله جوستافو كان قدوتي في البعد عن التواصل الاجتماعي. للاسف لكن للاسف صرت انا قدوته له. الملهيات فاهم، الملهيات يعني سحبتنا الصراحه لهذا القاع. إيه؟ وقاعد اكتشف اشياء مره غريبه برو. اوكي لو في واحد قاعد يسوي شيء او محتوى فعلا انا اسوي دونيشن عادي يعني الناس اللي في تويتش هذا شغلهم فاهم، الناس يسوي لهم دونيشن. بس هذه اللي شحته مو قاعد يسوي محتوى. هو المحتوى انه انتوا تتبرعوا لي. هذا ما عنده كرامه. لا يعني مشكله يعني. شوف والله ما بدخل في النيات، بس هو الموضوع صار تسول انه بالله لو انتوا تحبوني هذا تسول. بالله هيا ادعموني، هيا بشوف فين دعمكم. تسول الكتروني علني. انه انت اذا مثلا تقدم محتوى في التيك توك يعني بتحاول انه هي منصه في الاخير يعني الناس جنبك دولة يشوه سمعتك، يشوه سمعة المنصة. لا شوف تيك توك انا يعني انا ماخذ عنه افكار كثيره غير والله انا الحين كمان اخذ عنه افكار مره. انا مستحيل احمله في حياتي، انا ما حملته والله ما حملته. انا الشيء الوحيد اللي حملته كان ميوزيكلي ايام زمان. كان عندك حساب دحين في التيك توك. الناس في ناس اغبياء يدخلوا تعليقات يوريني توبز احيانا يقول لي شوف ناس داخلين حسابك كتبوا اوه هذا اللي يحش تيك توك. يا حبيبي هذا كان برنامج 2015، انت كنت لساك صغير ما تعرف ولا شيء. كان اسمه ميوزيكلي 2015 لساك صغير. والله في ناس ما كانوا يعرفوا ترى يعني في ناس يعني عصرهم في السوشيال ميديا تيك توك. سيدي ترى 2015 يعتبر قديم لانه 7 سنين ترى مره يزعل الموضوع. انا احس اني مره صرت كبير. هذا الموضوع مره مزعلني. شوف الترند في سناب شات حاليا انه في ناس تسوي محتوى خلاص. على سبيل المثال انت انا ما احب انا اكره سناب شات كره العمى مره. ما موثقين لك السناب يا رجال على زق. يا لا ما اسمح. المهم في ناس ينزلوا سنابات كثير مثلا، بس اخر سنابه شايف موضوع الثمنين حق اليوتيوب انه عشان تشد الانتباه. عارف ايام زمان كانوا اوه شوفوا ايش صار كذا فاهم ما ادري ايش. سناب شات مخدوعه على ليفل اقوى. سناب شات اخر صوره يحطوها تعرف ايش يحطوا؟ يعني بحاول اوصفها باكثر وصف محترم يعني بحاول مره. احس اني بديت افهم. بنت تصور لك جسمها من ورا، مو بس تصور لك جسمها من ورا، بلبس يعني ضيق ولون اللبس نفس لون الجسم عشان الناس لا يعني تخيل هذه اخر سنابه. هذه اخر سنابه يعني زي عشان الناس يدخلوا. ايوه زي مين هند القحطاني اخر سنابه تحطها زي كذا. وايش ايش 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 عشان تجيب مشاهدات. هي كانت قاعده تسوي اعلان فعشان المعلن يقول مشاهدات ايوه. فاخر سنابه تحط لك صوره جسمه من ورا وكذا بس سنابه كم ثانيه وخلاص تروح فاهم.
اللي يقهر هنا اللي يقهر اكثر إيه. سيبك من البنات اللي يحطوا صورهم يا سلام. اخر شيء، اخر صور ولا تصور لك من ورا، صاروا في عيال ياخذوا هذه الصور يحطوها اخر صوره. فاسمع المحنكين ايش يسووا؟ يحط لك هذه الصوره كذا صوره كامله تشوفها من برا، بعدين يكتب بالخط الصغير تحت يكتب لا حول ولا قوه الا بالله. ايش قله الادب هذه؟ زي في كثيرين تعرف يسووا، ياخذ صوره انت قحطاني وبعدين تحت تكتب لا حول ولا قوه الا بالله. ايش رايكم في اللي تسويه انت القحطاني؟ لا يا شيخ، لا يا شيخ، تسوق على مين؟ بس بفهم شيء دحين، لو انا مثلا في السناب ايه وواحد حط نفس الصوره دي، حلو. دخلت وشفت فيك انه ما في هرجه، ايه بكره ما راح ادخل. طب ليش هم بيسووا هذا الشيء كل يوم؟ عشان في ناس جدد ما تعرف فيدخلوا لين ما يشوفوا. انا مستغرب انه ما في احد يعني قاعد يقول هو ايش الموضوع، متى الموضوع يوقف. انا مستغرب انه سناب شات يعني كذا عوافي، فاهم؟ الناس اخذوها الموضوع صار زفت، يعني صار ورب كعبه، يعني تستحي انك تشوف الاكسبلور حق سناب قدام اي احد. يب مره وصف. ترى بيني وبينك ترى انا حذفت السناب، تدري متى؟ لما بدا كده صار في ستوري، لما صار كده اكسبلور. ايوه من يوم صار كده انا حذفته، لانه انا ماني مهتم. انا بالنسبه لي اشوف ليش طلعوا؟ انا بالنسبه لي اشوف البرنامج ميت يعني، بس احس عندنا في الخليج مره جاي السناب. عندنا الناس تموت في المشاهير حقين سناب شات. ليش؟ ما ادري ليش. انا عندي موضوع انت سويت عنه حلقه، فاهم؟ بس انا بتكلم عن موضوع شويه مختلف. اوكي كويس، اللي هو القنوات حقت المتزوجين. اول سؤال بيجيني، هل هذه قنوات عائليه او لا؟ اتكلم من ناحيه المحتوى. من ناحيه المحتوى إيه؟ هل القنوات دي بتفيد الاطفال ولا لا؟ او هي اصلا موجهه للاطفال ولا لا؟ اذا كنت تتكلم على قنوات زي عائله مشيع، انا اشوف انها قناه عائليه، لانه هو بيصور اطفال. إيه هو اتكلم لا عن الهبه الجديده اللي كل واحد يتزوج واحده ويطلعوا يسووا محتوى، عارف؟ ما ادري اذا هم مسمين نفسهم قنوات عائليه ولا هم مسوين نفسهم حتى قنوات. لو هم مسمين قناه عائليه برو، هم ما بيقدموا محتوى عائلي. ايش تصنيف المحتوى العائلي؟ هو انه يكون مناسب لجميع الفئات العائله، من الاب للاصغر طفل. هذا محتوى عائلي. انا عن نفسي اشوف انه محتوى مو محتوى عائلي، انا سبسبه يعني، فاهم؟ يا ساتر الله يصلحك يا ولدي، والله ما اتفق الصراحه انا معه. بس انا بصفه عامه شايف انه كل واحد بيحاول انه يتزوج عشان يسوي محتوى في اليوتيوب. وفي الاخير المحتوى هو قائم اصلا على خصوصيتهم اكثر من انه محتوى. شوف هذا موضوع من زمان، انا تكلمت عنه من زمان مره، انه اي احد صار او المحتوى حقهم اساسا ايش؟ زوجتي صارت حامل، زوجتي دحين في الشهر الاول، زوجتي جاء مغص الشهر الاول، روح نشتري اغراض زوجتي في المحل، زوجتي راحت الحمام. كل المحتوى صار كله مبني على زوجته. صار مره سيء يا اخي، مره سيء، فاهم؟ نحن ما بنتكلم عن الاطفال اللي هم بيستغلوا الاطفال عشان يسووا محتوى. لا احنا نتكلم يعني الازواج. يا هم الازواج. وبصفه عامه هم بيعرضوا حياتهم الشخصيه، وغير كده هم يوصلوا للناس انه حياه الناس كده حياه ورديه. بالضبط. هذا مره شيء يزعلني. شوف هذا الشيء ممكن ما راح تشوفوا اثاره اليوم الا بكره، يعني بكره مع الناس الصغار دول يكبروا هم اخذين صوره، هم كويس انه اخذين صوره انه الزواج شيء حلو، بس بعدين انت تيجي تكتشف انه فلان وفلان اتطلقوا. صدمه يا برو. انا اللي ما اتابع انصدمت، يعني في حاله طلاق حصلت في السوشيال ميديا. لما انا شفت انه اتطلقوا، انا كنت يا برو شوف انا انسان كبير والمفروض انه ادري، كنت كده انه شايف انه هذول عايشين حياه مره حلوه. فلما اتطلقوا يعني هي مغنيه مشهور، عارف؟ فقاعد اقول انه هذا كله فيك، هم عندهم مشاكل اصلا، فاهم؟ انا ماني قادر اقتنع، فما بالك الاطفال. فاهم؟ فاحس انه هذا الشيء والله راح ياثر مره على الجيل القادم مستقبلا. مو بس على الجيل القادم، يعني حتى اي احد بيتزوج يعني بيحس انه كذا الحياه هذه حياه ورديه، انه زي انت عشت حياه شويه فيها كلاكيع. مو بس زي كذا، ممكن حتى الازواج اللي قاعدين يتابعوا يقولوا انه ليش زوجتي مو زي كذا، ليش زوجي مو زي كذا، فاهم؟ انا احس انه مره انا اشوف تاثير ده في المجتمع كله. يعني مثلا دحين اي مشهور في سناب شات مو بس في يوتيوب قاعد يوري الناس حياته ومدري ايش كذا، فلوس وسيارات واغلبها فيك. مو بس اغلبها فيك، يعني الناس ما بتفهم، يعني سيبك من فيك ولا لا، الناس ما بتفهم انه هاي ترى يعني قاعد مشي مراحل كثير لين وصل هنا. يب. الناس على طول بتشوف كذا تقول والله هذول كلهم زي كذا، كلهم فلوس، كلهم بعيد عن انه فيك ولا ما يهمني صراحه. ونحن ليش ما نعيش زيهم؟ ايوه الناس صارت لما تشوف حياه ناس زي كذا يقول والله ليش حياتي مو زي كذا. وهذا الشيء مره يقرح خصوصا في السوشيال ميديا. الناس تقعد تشوف
حياه واحد زي كذا عنده بيت سياره فلوس اي شيء ويسافر فيطالع يقول والله انا حياتي زق مع انه ما في شيء ما عنده اي مشكله بس طالع يقول حياتي زق فاهم. انا اشوف هذا الشيء مره ياثر في السوشيال ميديا كلها. انا عشان كذا ضد اي احد يقعد يوري الناس حياته الخاصه يوري الناس انه اوه انا وزوجتي ولا مدري فين وفلوس ودي الاشياء. انا اشوف انها مره تافهه اصلا ما هو محتوى. بس هو قلت لك هو حاليا صار هو الترند للاسف من فتره مو طويله بس في اليوتيوب ترى من فتره طويله هو الترند هو مو بس في اليوتيوب. يعني المشكله انه هو قصه ما تنتهي. اي قصه ما تنتهي اذا كانت جميله او سيئه هي ما تنتهي حتى بعد ما يطلقوا كل واحد ينفصل ويسوي يسب الثاني ويسوي كمان شو جديد. يسوي انا النهايه انا ما الومهم هم الوم التافه اللي يقعد يتابع كل شويه. بصفه عامه الناس فاضيه فاوكي هذول طلقوا اكشن فاهم. اي لا هو خلينا نشوف والله انت كلب اصلا انا اشتريت لك سياره يروح يشوف الثاني والله مدري يسبوا بعض. انا اصلا هذا البيت باسمي والمشكله مسلسل خليجي بس انه ان ريل لايف. المشكله انه انت لما تقعد تقول انه بعرف منها غلطان راح تجلس ممكن 60 سنه ما راح تفهم ولا حتفهم انه اي مشكله في السوشيال ميديا ما بيطلع كل شيء عنها. كل واحد يطلع نفسه انه كويس للاسف ما حد يطلع يعني المشكله كامله. والمشهور الاكثر هو اللي راح ياكل الجو يجي يتكلم فاهم. ودائما يعني شو الصراحه يعني في ظلم مره للرجال. دائما المراه هي اللي تكون الاقوى في الشهر يعني. هذا موضوع ثاني هذا موضوع ثاني والتعاطف كله عليها والرجال خلاص يعني الرجال ابن كلب لو ايش ما سوى لو يطلعنا فواتير خلاص انت انتهى موضوعك فاهم. شوف لك واحد ثاني يصير محتوى خلاص. اخر موضوع عندنا هو شافوا اقوى موضوع واهم موضوع صار الفتره الحاليه. انا متحمس اوكي اهم موضوع يا ساتر. الموضوع هو حملة أو البث اللي كان مسويه أبو فلة عشان يجمع 10 مليون دولار للاجئين. يا سلام. أمس بالضبط خلص الموضوع. أمس ولا قبل أمس؟ قبل أمس توقع. لا قبل أمس. قبل أمس خلص الموضوع خلاص قفلوا الموضوع. جمعوا التبرعات جمعوا 11 مليون دولار. ما شاء الله 11 مليون كثير. مرة شيء رهيب صراحة. الشيء اللي قاعد يسويه أبو فلة مرة رهيب صراحة. الحملة هذه مرة رهيبة. مشكلتي في الحملة هذه مشكلة يعني واحدة ويعني أنا ما بدخل في نية أي أحد ما بدخل في نية أي أحد إن شاء الله كل اللي سووه إن شاء الله أكون غلطان. كلامي إن شاء الله هذا كله يطلع غلط إن شاء الله. بتمهد مرة إن شاء الله كلامي اللي حقوله إن شاء الله كله غلط إن شاء الله أتمنى. يا سلام. في مشاهير للأسف أخذوا الموضوع هذا وحولوه عليهم صار محتوى يعني أنا شفت مشاهير راحوا لين هناك تصوروا مع أبو فلة وصوروا المكان وخلوا الموضوع كله عليهم هم فاهم. يعني أخذوا الموضوع كأنه محتوى لهم فاهم. يعني بدل ما إنك تدعم يعني بدل ما تدعم أوكي في ناس تدعم كيف بالعنان تقولوا يلا تبرعوا حلو شيء مرة حلو فاهم. بس في ناس راحت لين هناك وسوت محتوى عنه فاهم. أخذت الموضوع كمحتوى. إيش رأيك في الموضوع؟ والله شوف رأيي عندي آراء كثيرة وآراء مشكلتي إنه الآراء كلها تناقض بعض. أوكي. لأنه أول شيء أنا ما بدخل في نية الناس. هو ده اللي قاعد يقول أنا ما بدخل في نية الناس. تخاف لا تدخل نيتهم بالغلط. هذا واحد فاهم. ورقم 2 تقول إنه ممكن هم بيسووا محتوى عشان الناس يعني يدروا تتبرع صح أكثر ممكن وجهة نظر كويسة يتبرعوا تمام. بس الدين بس هذه بس حسيت ان الموضوع صار فيه له تجاره بشكل مره كبير. بالضبط هذا اللي قارني تجاره لدرجه شوف تدري ايش المشكله اللي قلت لك. انا عشان كده قلت لك الموضوع قاعد يناقض نفسه. انا احس انه تجاره لكن نفس الوقت اقول يا اخي ممكن هو مو داري انه هو قاعد يتاجر في الموضوع يعني صح. ممكن هو بيسوي غلط بس هو ما يدري. انا مره ما بدخل في نيه اي احد فاهم. ممكن هو ما يدري يعني ممكن هو يقول انا مخلينا اليوم اروح لابو فله مثلا وادعمه بس هو يدخل في مرحله الرياء ومرحله انه تعرف ان الانسان طماع في الاخير. شاف انه هذا الشيء بيجيب له ارقام مشاهدات. شاف انه اقل شيء انه الناس تقول له والله كفو انك سويت كذا. يب فيقول خلينا اروح مره ثانيه فاهم وثالثه ورابعه خلينا ننزل ستوري خلينا ننزل مقطع يوتيوب. ممكن هو قلت لك ممكن هو ما يكون قاصد من قلبه بس بصفه عامه هو دخل مرحله الرياء. انا هذا الشيء مره يعني كان مزعلني. انا عجبتني الحمله وكل شيء صار فيها صراحه مره شيء مره واو ما حد قد سواه يا عمي. بس المشكله انه في ناس كانت مخلي محور الموضوع كله عنها هي
مو عن الهدف الاساسي، فاهم؟ شوف والله هي الفكره حلوه الصراحه، يعني هي الفكره مرة حلوه. بس انا اتمنى انه يكون لها بارت تاني. كيف البارت الثاني؟ انه التبرعات يعني مثلا انزلوا ويصوروا هم قاعدين يوزعوا التبرعات او قاعدين يوزعوا هذه اكيد اتوقع اكيد حيسووها. فاهم. احس مره راح تصنع فارق. إيه مرة في ناس قد سووها، عارف، لانه انا شفت مقطع اعتقد لعمر يجرب انه راح ما افتكر ايش المخيم وساهموا في تبرعات وزي كده، كان شيء مره حلو. الصراحه يعني بيني وبينك لو كانوا حاطين رابط كنت انا راح اتبرع. وافتكر كمان عمر برضو سوى حمله اللي كان جالس حمله تبرعات اللي اعتقد لفلسطين. زمان سواها، جلس في محل ما راح يخرج منه الا بعد ما يتبرع. عمر يجرب سواها من زمان قبل كم سنه. فانا اشوف لو انتوا تسووا بار تاني يعني وانتوا قاعدين توزعوا التبرعات اكيد، لانه في ناس كتير قاعده تشكك في الاخير، فاهم؟ لا ما الناس قاعد تشكك يعيش مره سواق، هذه سواق زياده، فاهم؟ ايوه في ناس قاعد تشكك يعني. لا اكيد تعرف انت الشيطان لعاب يعني. الشيطان لعاب. إيه. بس انه هذا الموضوع يعني قدام الناس ما اتوقع انه يسوي اي شيء زي كذا، فاهم؟ والله انت ما تعرف في ناس يعني لا انت قاعد تلعب دور الشيطان الحين. ما تناوي يمين بعد تروح يسهر يعني، لا تجي معي لا تجي الصراحه. لا اكيد حيتبرع بالموضوع يعني، والله الله يعطيه العافيه ابو فله. تدري ابو فله من يوم بدا يسوي المواضيع الخيريه، أيوه. انا توقعت الصراحه انه كثير ناس راح يبداوا يقلدوه ولا تاثير ايجابي. في ناس قلدوه يعني، في ناس يعني مو ما نقول قلدوه بس ما صار ترند. انا كنت متوقع ما صار ترند لانه ما احس انه كل الناس تقدر تسويه. بس في ناس يعني قيد تسووا حملات، وانا اتمنى الصراحه انه الناس تسويه برضه بحملات يعني تكون رسميه، فاهم؟ زي ابو فله يعني. اي حقت ابو فله رسميه مره. انا اتمنى انه الناس حتى لما تيجي تسوي زي ابو فله تسوي بطرق رسميه وما تنخدع في ناس انه خلاص الموضوع يصير رائج ويصير ترند. يقول خلاص انا خليني اتبرع، اشوف اي حمله بتبرع. بعض الحملات ما تكون رسميه. في حمله قبل فتره كانت ابو الرب راح لكينيا سوت كان قاعد يجيب اجهزه عشان الناس اللي ما تسمع واللي ما تسمع زي الناس، وسوى تبرعات وتوقع خلص الموضوع، فكان برضو شيء حلو. في ناس كمان سووا تبرعات اتوقع يعني، فشيء حلو والله كويس. طيب إن في مشاهير يعني صاروا يحاولوا يستفيدوا من شهرتهم يعني. لا مره شيء حلو والله. لانه في فتره من الفترات اللي تقريبا قبل كان واضح عند الناس انه هذول المشاهير بياخذوا فلوس وناس مره طماعين وما بيحاولوا في ناس لين دحين يحسبوا زي كذا، مع انه ما يدروا ايش حياه المشهور اساسا، ما يدروا ايش عندهم مشاكل يعني، فاهم؟ وبس هذه كانت مواضيعنا. شكرا على مشاهدتكم الجميله. انزلوا التعليقات، اكتبوا جوستافو كان احسن واحد. لا هو مو يعني تحدي. الله يعطيه العافيه. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا في اول حلقه من برنامجنا اللي فعلا ماله اسم، ما نعرف ايش نسميه لين الحين. اكتبوا لنا مواضيع كمان للحلقه القادمه، واكتبوا لنا اسم البرنامج واسم كمان يبرق. احنا نحتاج منهم كل شيء حتى الايديت شكله. احنا كل شهر حننزل حلقه ان شاء الله، لو شفنا الموضوع مشي تمام حننزل كل شهر حلقه من هذا البرنامج. اكتبوا لنا رايكم بالحلقه الاولى. نعم اكتبوا هذه الحلقه. وحسابي في الانستغرام حط يا حبيبي، حط كل حساباتك، تبي رقم بيتكم حط تحت، ايش تبي دونيشن حط تحت. لا دونيشن ودوا لي ابو فله، ولا ابو فله قفل عزل صح. عندهم فايض 11 مليون والله 1 مليون زايد. صراحه اخوكم محتاج. سلام. بس والله يا اخوان، كانت هذه نهايه الحلقه. ان شاء الله استمتعتوا معنا في هذا الفيديو. بيس اوت. وكان معكم ولدي اوسم وجوستافو. يلا سلام عليكم.